السلام عليكم everyone. I hope that you're faring well. هنتكلم النهارده ان شاء الله على المزايا والعيوب بتاعه الاكت زي ما اتكلمنا في المره اللي فاتت على المزايا والعيوب بتاعه الاي اس تي. طيب، هو اكبر ميزه موجوده في الاكت ان هو اصلا مش امتحان معمول لمصر، لا ده هو امتحان international، امتحان معتمد دوليا. فده بيخلي لنا فيه كذا ميزه. اولا لو حبيت تسافر بره مصر فهو معترف بيه وتقدر تسافر بيه، عكس مثلا ما بيحصل في الاي اس تي. الاي اس تي عشان امتحان بلده الاساسيه مصر ما ينفعش انك انت تسافر بيه بره. دي اول ميزه. لكن في ميزه انا شايف ان هي مهمه جدا، يمكن حتى اهم من الميزه الاولى، وهي انه عشان امتحان انترناشنال فهو محطوط بمعايير دوليه محترمه جدا. الاسئله ما فيهاش اي فزلكه، اسئله يعني متزنه، باين جدا الجولز اللي مطلوبه من الطالب فيها، ما فيهاش اي حاجه ممكن تعتبر مش عادله، ما فيهاش اي حاجه unfair خالص. طيب، مع ذلك ومع المزايا الكبيرة دي هتلاقوا ان انا I don't recommend it to everyone. لا ده انا بعايز ناس معينة بس، عدد limited اللي يخش الامتحان ده. ودي حاجة ناس كتير هتستغربها ليه. تعالوا بقى نقول ليه. اولا هو فعلا الاسئلة بتاعته اسهل بكتير من الاي اس تي، وعادلة اكتر بكتير من الاي اس تي. بس قصاد ده في عيب كبير جدا، وهو انه time management، انك تمانج your time في الامتحان اصعب. يعني عشان اديك مقارنة، الوقت اللي موجود لكل سيكشن هتلاقي انه مش مناسب لعدد الاسئلة الموجود خالص. في سيكشن الرايتنج مثلا هتلاقي ان احنا في الاي اس تي عندنا بالتقريب 44 سؤال، بالتقريب 75 سؤال اللي بيكونوا موجودين في الاكت، يعني ضعف عدد الاسئلة. ومع ذلك الوقت زيادة 10 دقايق بس. انت متخيل؟ يعني من الاخر انت بتتعامل مع عدد اسئلة اكبر بكتير وفي وقت ممكن ما يبقاش مناسب قوي. الموضوع ده نفسه في الريدنج، يمكن هو اصلا اسوأ في الريدنج كمان، لان في الريدنج انت عندك 40 questions على 35 minutes، فده وقت قليل جدا جدا جدا. انت عندك وقت اقل اصلا من عدد الاسئله، زائد افتكر بقى ان ده ريدنج، فانت اصلا في ريدنج باسجز كامله انت لسه هتقراها. فدي حاجه خلوا بالكم منها. تمام. فعشان كده انا ما بحبش اريكومندد الاكت في الانجليش غير لو طالب شايف نفسه على الاقل above average في الانجليش. الاسئله بتاعته سهله، فالطالب اللي الانجليش بتاعه كويس هيحلها يعني بسهوله جدا وبسرعه جدا. لكن هي حته بسرعه جدا دي اللي فيها مشكله، وبتخلينا لو طالب الانجليش بتاعه وحش فانا عارف ان هو من الاخر هياخد وقته وهو بيقرا الاسئله، وهيقرا الاسئله بالراحه، واصلا على ما يقرا سؤال يبقى الوقت بتاعه خلص. فما اقدرش ان انا اقول له خش اكت. دي حقيقة يعني لازم ان احنا نقولها. طيب، فده كده overall. يعني في طبعا عيب اخير برضو في الاكت، انه كانت من مزايا الاي اس تي ان هو امتحان معتمد في مصر بس، فالتنسيق بتاعه او الكيرف بتاعه معمول لمصر بس، فالناس بتجيب فيه درجات حلوة. يعني لان هو لو انت مش حلو قوي في الانجليش فوالله كل مصر مش حلوة في الانجليش. فعشان كده التنسيق بتاعه بيبقى قليل شوية، يعني نوعا ما، مش كتنسيق الجامعة، انا قصدي تنسيق الامتحان نفسه. الدرجات بتاعت الاكزام نفسه بتاخدها بسهولة في الاي اس تي. الاكت بقى للاسف العكس، يعني ده امتحان انترناشونال، and as a result انت بتكمبيت مع كل الناس اللي داخلة الامتحان في كل العالم، فبما فيهم امريكا. ف يعني انك تجيب درجات في الاكت اصعب to be honest. يعني لو انت عملت غلطة واحدة هتلاقي نفسك نقصت يعني درجات اكتر من لو كنت عملت غلطة واحدة في الاي اس تي. فعشان كده الاكت انا ما I don't recommend it قوي غير for two people. number one، حد هو عامل حسابه ان انا كده كده يعني هسافر بره مصر فاخش اكت، ليه لا؟ او الحاجة التانية، حد ما عندوش مشكلة، او حد ما عندوش مشكلة في الانجليش بتاعه، الانجليش بتاعه كويس جدا. طيب، انا في الاخر عايز اقول حاجة. هل معنى ده ان انا بقول لك خش اي اس تي بس، يعني احنا كده خلصنا الكومباريزون بين الاثنين، بس هل معنى ده ان انا بقول لك خش اي اس تي بس او خش اكت بس؟ انا رأيي حاول انك تتمرن على الاتنين. يعني حاول تتمرن امتحانات اكت وامتحانات اي اس تي. نمبر 1، السيميلاريتيز بينهم في المنهج في الكوريكولوم نفسه are about 85%، يعني باكتر من 80% هما the same curriculum. هو الفرق بس في عدد الاسئله وصعوبه الاسئله والوقت بتاع كل question قد ايه. فعشان كده يعني ما تكسلش انك تبراكتس on both of them. احسن طريقة تعرف انهي منهم انسب لك هي انك انت تجرب تحل على الاتنين، وتشوف انت عارف تحل في انهي احسن.
انا كل اللي انا قلته اللي هو مثلا انا I would recommend ده للي مستواه في الاكت يعني للي above average، و I would recommend ال EST للي مستواه يعني average او اقل. ده بناء على ايه؟ ده بناء على ان انا لما خليت طلبه شاطره الانجليش بتاعها حلو جدا تحل الاتنين، قالوا لي لا انا عايز اكت، ولما خليت طلبه مش شاطره تحل الاتنين قالوا لي لا انا عايز اي اس تي. فبس مش معنى ده انك لو شاطر ما تخشش اي اس تي يعني، لا انا اللي احب ان انا اقوله لك حاول تخش اي اس تي على الاقل مره واحده عشان لما تيجي تخش كليات في مصر تضمن. تمام؟ او يعني في الاول وفي الاخر انت اللي تقدر تكون الحكم على انهي of them is better for you، على حسب انت هترتاح لانهي اكتر لما تحل. ده كده كفاينل points. اتمنى يا رب انه يكون التو فيديوز دول فادوكم ان شاء الله، and I'll see you next time ان شاء الله. السلام عليكم.